السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شال مثلث سهل وبسيط لكن جميل، وأتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. الشال النهاردة هنستخدم فيه خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. شال فكرته سهلة وبسيطة لكن مميز وجميل وخفيف كده في نفس الوقت. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وبعد كده هبتدي ألف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأسحب منها طرف الخيط، بشده بقى في عقدة البداية. في البداية ببتدي أكون 10 سلسلة. عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هسيب اخر 9 سلاسل واروح لاول سلسلة اشتغلتها. بدخل في الحلقة الامامية واسحب الخيط واخرج منها من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. خيط البداية بجيبه معايا ظهر السلاسل عشان ابتدي اشتغل عليه واخفيه معايا. هبتدي داخل الدائرة اللي احنا كوناها ارتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهعتبرها اول عمود ب2 لفة بشتغل بيه. الشال النهاردة بنشتغل فيه ب3 غرز او نقول 4 عشان نكون دقيقين شوية. نعتبر السلسلة غرزة، وهنعتبر غرزة الحشو الغرزة التانية، وغرزة العمود بلفة، وبعد كده غرزة عمود ب2 لفة. اول سطر عندي بيكون عندي بغرز العمود ب2 لفة والسلاسل. هشتغل كده، اشتغلت عمود ب2 لفة في بداية السطر، وهشتغل كمان داخل نفس الفراغ 7 عمود ب2 لفة. ازاي بنشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف 1 2. معنى انه عمود ب2 لفة اني الف الخيط على الابرة مرتين، بقى معايا 3 حلقات. هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. يبقى كده عندي 1 2 3 4 5 6 7 بالإضافة لأربع سلاسل ارتفاع بيكون عندي 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 3 سلسلة وهتكون دي الزاوية بتاعتي في المنتصف. 1 2 3 وهرجع تاني أكون. المرة دي بقى مش هكون 7، المرة دي هكون 8 لأن هنا أنا كان لازم ارتفع سلاسل ارتفاع عشان ابتدي اشتغل الغرزة الأولى بتاعتي، لكن هنا أنا مش هرتفع، فبالتالي هشتغل 8 غرزة عمود ب2 لف. 1 2 3 4 5 6 7 8. زي ما احنا شايفين بالشكل ده بيكون خلاص انتهى معايا السطر الاول، وبيكون عبارة عن اعمدة ب2 لفة، وبعد كده باخد 3 سلاسل ما بينهم. السطر التاني ببتدي اشتغل فيه بالعمود بلفة واحدة بس. اول عمود واخر عمود بيكونوا دايما معايا عمود ب2 لفة. معنى اني برتفع 1 2 3 4 وهاخد كمان بعد منهم 3 سلاسل كمان 1 2 3، يبقى هرتفع 7 سلسلة، لكن بعتبر اول 4 منهم عمود ب2 لفة. وبعد كده هروح ابتدي اشتغل اعمدة امامية. يعني ايه اعمدة امامية؟ يعني بشتغلها من وش الشغل، مش بشتغلها من تحت حرف الفي بشكل طبيعي، يعني تحت الضلعين اللي احنا بنشتغل فيهم دايما، لا مش هشتغل كده. ازاي؟ طيب بشتغل بقى العمود بلفة واحدة، وناخد بالنا ان احنا في السطر ده بنشتغل بعمود بلفة واحدة. يعني بلف الخيط بيكون معايا حلقة، بلف الخيط لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. العمود الاول انا اشتغلت فوقيه السلاسل، العمود التاني بيكون عندي قبل منه فراغ وبعد منه فراغ. باجي من الفراغ من امام الشغل كده يا بنات، لو خلفي باجي من الخلف، لكن امامي باجي من الامام. باجي من الفراغ اللي قبله ادخل وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. الف الخيط على الابره واسحب من تحته
معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم بالشكل دوت. ده كده اول عمود امامي. يبقى ابتدينا بعمود ب2 لفه 3 سلاسل، وبعد كده هنعمل 7 عمود بلفه امامي. تاني عمود كله امامي يا بنات، 2 3 4 5 6 7. تاني بكرر العمود الامامي بنشتغله ازاي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده، باجي من الامام العمود اللي هشتغل عليه بدخل الفراغ اللي قبله، ارفع العمود على الابره، اخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج تاني من تحته واكمل العمود بشكل طبيعي. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقى 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده بكون اشتغلت على المجموعه دي يا بنات. طيب مكان السلاسل هاخد فوقيها كام سلسله بقى يا بنات؟ هناخد يا بنات هنا 5 سلسله مسافه، 1 2 3 4 5، وارجع تاني على ال7 عمود اللي في الاول بشتغل اعمده اماميه. 7 عمود امامي، 1 2 3 4 5 6 عفوا 7. واخر عمود بيكون، بس قبل ما اروح اشتغل اخر عمود ما ننساش اني باخد 1 2 3 زي ما اخدت 3 في بداية السطر، بيكون معايا 3 في نهاية السطر، والف الخيط 1 2 واروح في اخر سلسلة ارتفاع بعد 1 2 3 رقم 4. عندي هنا بشتغل فيها عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. السطر اللي جاي ببتدي ارتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وبلف شغل الناحية التانية. نتيجة ان انا اشتغلت اعمدة امامية في السطر طبعا اللي فات، بصوا بيديني الشكل البارز دوت زي ما احنا شايفين، بيكون شكل مميز جدا وجميل. طيب هبتدي بقى اكون مجموعات زي اللي احنا كوناها تحت. كان عندي مجموعة 2 اهو، اللي هي المجموعة دي اللي هي كانت سطرين، كل مجموعة سطرين. طيب فوق هيكون عندي مجموعات زيادة، المفروض ان انا ببتدي بقى اعمل تزايد عفوا في الشال بتاعي عشان اشتغل. هنا اشتغلنا 4 سلسلة، وداخل الثلاث سلاسل اللي احنا كوناهم عندنا تحت ببتدي اشتغل كمان 7 عمود ب2 لفة زي ما كنت بكون ال7 دول بالظبط فوق السلاسل. بس يا بنات 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصت ال7 عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين هاخد سلاسل، لا مش هاخد اي سلاسل مسافة، لكن هعد بقى من تحت. عندي الاعمدة دي 1 2 3 4 5 6 7، هعد 1 2 3 هسيبهم واروح لرقم 4 هدخل فيه، وطبعا هيكون عندي بردك 3 على اليسار بسيبهم. بيكون معايا هنا على الابرة حلقة، بدخل فراغي رقم 4، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو، بحيث طبعا ان انا عايزة اكون واقفة هنا في المكان ده بغرزة حشو زي ما احنا شايفين. هرجع داخل الفراغ بقى، هسيب ال3 عمود اللي باقيين واروح داخل الفراغ اللي فيه 5 سلسلة، اكون 7 عمود 3 سلسلة 7 عمود في نفس الفراغ. والعمود عندي في السطر ده بيكون عمود ب2 لفة، 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما كونت 7 باخد 3 سلسلة، 1 2 3،
وارجع تاني في نفس الفراغ 7 عمود ب2 لفة. وبعد كده هنا هعد 1 2 3 وهسيبهم واروح هنا اشغل غرزة حشو، وارجع في الفراغ هنا اشتغل 7 عمود ب2 لفة. وفي رابع سلسلة ارتفاع بعد كده ببتدي اشتغل عمود ب2 لفة واحد. هكمل زي ما اشتغلت على الجانب على اليمين هشتغل على اليسار وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت 7 عمود زي ما احنا شايفين، وفي النهاية بشتغل عمود ب2 لفة. بعد 1 2 3 السلسلة رقم 4 باخد منها ضلعين وابتدي اشتغل فيه بالشكل ده. بيكون طبعا شكل السطر رقم 3. هنبتدي السطر اللي جاي تاني. برجع اقرر اني ببتدي ارتفع 7 سلسلة، 1 2 3 4 بعتبرهم عمود ب2 لفة، 1 2 3 الباقيين اللي هم بقية السبعة بيكونوا مسافة بين العمود ب2 لفة والفراغ اللي اروح اشتغل فيه. السطر ده دايما بيكون عمود بلفة امامي، يعني بلف الخيط وباجي عند تاني عمود. اول عمود اشتغلت فوق السلاسل بشتغل أعمدة أمامية بلفة واحدة، 1 2 3 4 5 6 7. المكان اللي انا تحت عندي بشبك فيه بغرزة الحشو هاخد فوقيه 3 سلاسل، 1 2 3 والف الخيط على الابرة واروح للسبعة دول واشتغل فوقيهم 7 عمود امامي زيهم يعني زي العدد 7 بالظبط. 1 2 3 4 5 6 7. فوق السلاسل التلاتة باخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. وهبتدي اروح تاني بقى اكرر نفس المسألة اللي انا اشتغلته على اليمين هو اللي بكرره على اليسار. اشتغل 7 عمود امامي، 3 سلسلة، 7 عمود امامي، 3 سلسلة، عمود ب2 لفة بس عادي على حرف الفي بشكل طبيعي على السلسلة رقم 4. في نهاية السطر اشتغلت 3 سلسلة عمود ب2 لفة في رابع سلسلة ارتفاع زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي 1 2 3 4 وبعتبره عمود ب2 لفة في بداية السطر، يعني السطر اللي انا بشتغل فيه زي ما احنا شايفين اهو، اللي هو بنكون فيه مجموعات جديدة. عندي هنا سلاسل وسلاسل وهنا عندي الزاوية بيتكون فيها طبعا مرتين. يعني هنا في السلاسل دي بكون 7 عمود ب2 لفة وارجع هنا في المنتصف حشو، 7 عمود ب2 لفة حشو، 7 عمود ب2 لفة 3 سلاسل، لاني ابتدي بقى اكرر نفس اللي احنا عملناه على اليسار. وبعد كده خطواتي للشال كلها بتكون مجرد تكرار. بشتغل هنا 1 2 3 4 5 6 7. هنا عندي 7 عمود اللي تحت، بعد 1 2 3 بسيبهم وفي رقم 4 بشغل غرزة حشو. ارجع 7 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 بسيبهم وبروح لرقم 4 فوق حرف الفي بشغل غرزة حشو. هنا هتقابلني الزاوية مباشرة بروح اشتغل فيها 7 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة، 7 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4 5 6 7. كده بكون وصلت لنص الزاوية.
1 2 3 وارجع تاني اكرر هنا في نفس الفراغ 7 عمود ب2 لفة حشو في المنتصف، 7 عمود ب2 لفة حشو في المنتصف، 7 عمود ب2 لفة، وفي السلسلة رقم 1 2 3 4 بشتغل عمود ب2 لفة واحد. بكمل وارجع لكم. السطر اللي جاي بيكون 1 2 3 4 5 6 7 والف شغلي الناحية التانية. وفي السطر ده بنشتغل عمود بلفة واحدة امامي على الاعمدة، 1 2 3 4 5 6 7. فوق غرزة الحشو بيكون 3 سلسلة، 1 2 3 وارجع 7 عمود امامي، تلاتة سلسلة فوق الحشو، 1 2 3. وكل 3 سلسلة بنكونهم بيكونوا عندي فوق بيكونوا لي مجموعة جديدة. يعني هنا هيكون في 7 عمود، 7 عمود، 7 عمود، وهكذا. 7 عمود لف امامي، فوق السلاسل هنا يكون في 5، 1 2 3 4 5. وابتدي اكرر اللي انا عملته على اليمين هو اللي بكرره على اليسار بالشكل ده. والسطر اللي جاي بنبتدي نشتغل فيه 4 غرزة سلسلة في البداية، وبعد كده 7 عمود ب2 لفة، وبعد كده هروح هنا بعد 1 2 3 وفي رقم 4 بشغل حشو، وبعد كده 7 عمود ب2 لفة حشو، 7 عمود ب2 لفة حشو، 7 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة، 7 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، وارجع اكرر على اليمين على اليسار نفس اللي انا عملته على اليمين. وبكرر السطر من رقم 6 لرقم 7، هو دوت السطرين اللي احنا بنبتدي نكررهم لغاية ما بنبتدي نوصل لحجم الشال المثلث اللي احنا محتاجينه. وفي نهاية الشال بنركب الشراشيب بتاعتنا. مش هطول عليكم، دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، فكرة سهلة وبسيطة لكن جميلة ومميزة في نفس الوقت. اتمنى النهارده ان فكره الفيديو تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.